رسالة شكر وجهتها الفنانة زينة للفنان محمد رمضان، حيث شاركت زينة مجموعة من الصور اللي بتجمع نجلها من الفنان أحمد عز بتجمعه بالفنان محمد رمضان، معلقة عليها: كل الأطفال بما فيهم أطفالي يعشقونك شهادة على طيبتك الحقيقية، لأن حب الأطفال لا يكذب أبدا، أنت تجسد المعنى والتعريف الحقيقي للرجل. ربنا يوفقك باستمرار، احترامي لك ولعائلتك بأكملها كبير. وقال محمد رمضان على منشور الفنانة زينة قائلا: ربنا يحفظهولك هو وأخوه ويحفظك ليهم. والفنان محمد رمضان والفنانة زينة بتجمعهم علاقة صداقة قوية منذ أن عمل سويا في مسلسل جعفر العمدة، واللي عرض في السباق الرمضاني 2023، واللي حقق نجاح كبير، واللي ضم أيضا عدد كبير من النجوم زي إيمان العاصي ومي كساب ومصطفى داش وهالة صدقي، واللي كان من إخراج المخرج محمد سامي. ومؤخرا كان محمد رمضان قد أعلن غيابه عن دراما رمضان 2025، بينما أعلنت زينة مشاركتها في الجزء الثاني من مسلسل العتاولة، وده بعد النجاح الكبير اللي حققه الجزء الأول واللي عرض في السباق الرمضاني 2024، واللي بيقوم ببطولته الفنان أحمد السقا والفنان طارق لطفي وزينة ومي كساب. أما عن آخر أعمال الفنانة زينة في السينما فكان مشاركتها مع الفنان أحمد العوضي في بطولة فيلم الإسكندراني من إخراج يوسف شاهين.